سلام. اليوم نقدم لكم واحد الوصفه ديال البراوني اللي ما غتندموش عليها. تبعوا معايا الخطوات. غادي نبداو بنديروا الشوكولات والزبده في اون كاسرول وغنديروهم يذوبوا في با ماغي. ما بيدمان غادي نديروا الفران ديالنا يسخن على درجه 180 درجه. ابخي غادي نزيدوا السكر على لو ميلونج ديال الزبده والشوكولات ونخلطوا مزيان. ابخي غنزيدوا البيض، غنزيدوا وحده بوحده ونخلطوها مزيان باش ما طيبش لينا في الشوكولات والزبده اللي مازال سخون. موراها غنزيدوا 2 معالق كبار ديال الطحين ونخلطو مزيان حتى يبدا يديكولا لينا لو ميلونج من لاكاسرول. ابخي غنزيدوا الكركاع مقطع صغير ونخلطو مزيان. من بعد غناخدو ان مول رون ولا كاري ونديرو فيه بابي بور ونكبو فيه الخليط ديالنا ديال البراوني. غنخشيو براوني ديالنا في الفران بوندون 10 مينوت هو مشعول عليه غير من التحت، ومن بعد غادي نزعلو عليه من التحت ومن الفوق ونزيدو ليه اكزاكتومون 8 مينوت. كاع المقادير غتلقاوهم بالتفصيل في صندوق الوصف. ملي نجبدو براوني ديالنا نخليوه يبرد شويه ونقطعوه وندردرو عليه شويه ديال السكر ثقيل وبصحتكم وراحتكم. الا عجبتكم لا فيديو ديالي ما تنساوش تخليو ليا لايك وتابوناو لاشين ديالي وخليو ليا كاع الاقتراحات ديالكم في التعليقات.